السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني المشاهدين المتدربين ديالنا، مرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله. بغيت نشرح فيه واحد الوثيقة اللي هي مهمة جدا بالنسبة للمقاولة، بالنسبة للشركة بصفة عامة. المهم كنا في الحصص الماضية شفنا بعض المفاهيم الأولية بحال شنو هي المقاولة وشنو هو الدور ديالها، وكنا شفنا مفهوم المحاسبة، شنو هي المحاسبة، شنو هو الدور ديال المحاسبة، شنو هما المبادئ علاش مبازية علاش دارت هاد لا كونطابيليتي ولا محاسبة، وشنا القانون 0988 اش تيقول بالنسبة للمحاسبة. بطبيعة الحال كيقول بأنه أي شخص ذاتي أو معنوي اللي عنده الصفة ديال التاجر خاص يدير المحاسبة. هادشي اللي عندنا في القانون 0988. وشنا لو كود جينيرال اللي هو واحد مدونة ديال المحاسبة العامة ديال المقاولات في المغرب، كيف ما كتعرفوا بأنه هنا جينيرال موحدة بدون استثناء. أي واحد عنده صفة التاجر خاص يطبق نفس المحاسبة من طنجة للقويرة. ملي كنقولوا نفس المحاسبة عندهم نفس اللغة، وهنا جا من طبيعة الحال لا نورم جينيرال المعيار الموحد للمحاسبة في المغرب، باش يقول لنا هاش كتطبق. مثلا نعطيك واحد المثال، لا فواتور ما كنديروش في لو بيلون هذا اللي غادي نهضروا عليه لا فواتور، مي كنديروا واحد التسميه اخرى اللي كاينه في البلان كونطابل جينيرال، خصنا نطبقوه، اللي هو ماتيريال دو ترونسبور باغ اكزومبل. دابا غادي نشرحوا اشنا هو لو بيلون. لو بيلون هو واحد الوثيقه اللي كديرها الشركه في نهايه كل سنه، وهذه الوثيقه هذه اما كنديروها في البدايه ديال المشروع ديالنا كنسميوه بيلون دو ديبار، ولا في نهايه كل سنه اكزيرسيس، كنقولوا اكزيرسيس كونطابل. حنا عارفين الاكزيرسيس كونطابل. الوغ ان لو بيلون دو ديبار اي لو بيلون دو فان ديكزيرسيس، وكاين من طبيعه الحال لو بيلون اخر اللي هو لو بيلون دو كلوتور، ملي الشركه ديالنا وقفات كدير غادي نفرقوا داكشي اللي عطا الله وكنديروا لو بارطاج، كنديروا التقسيم ديال الممتلكات اللي كاينين اللي باقيه. حنا دابا غنهضروا لو بيلون دو ديبار كيفاش تيكون. حنا كنا في الاول هضرنا على ما يسمى بالممتلكات. الممتلكات اشنا هي الباتريموان. باتريموان حنا عارفين هو مجموع ديال لي بيان اي لي كريونس زائد او عفوا ناقص لي ديت، لي ديت اللي عندك. كنلقاو هاد لو باتريموان. لو بيلون اشنا هو؟ كناخذوا داك الباتريموان كنحطوه بوثائق اللي هي نورماليزي، كتكون منظمه بروفيسيونيلمون، ماشي بالطريقه اللي شفنا اللي هي سامبل. دونك لو بيلون كيدار هو كيعطينا الوصف ديال الممتلكات ديالنا على حسب الحاله الماليه ديال الشركه في واحد المده معينه. وهنا غادي نشوفوا لو بيلون سامبليفي. هذا لو بيلون سامبليفي ينقسم الى قسمين، على الجهه اليسرى فيها ما يسمى بالاكتيف، كما كتلاحظوا فيه لاكتيف لاكتيف، وفي الجهه الاخرى فيه الباسيف. كيف ما كتعرفوا بان لاكتيف شي حاجه اللي هي بوزيتيف، وباسيف شي حاجه اللي هي نيجاتيف. داكور، مي حنا غنشرحوا اشنا هو لاكتيف. لاكتيف هو ما امتلكه، تيقول لك سو كو جو بوسيد، عندي او لا كيتسمى امبلوا، فين استعملت هاد الشيء اللي امتلكه. اش كنمتلك لي زومبلوا، الاستعمالات ديالي. استعملت السياره، الارض، شي باتيما، سلعه،
هناك يعني كريدي ديال كنسال الناس، هنا عندي فلوس في البنكه في لاكيس في البنكه. هنا حطينا هاد المعلومات عشوائيه بدون ترتيب لا والو، يعني كنقول لك دير البيلون سامبليفي، كتاخذ انت كتحط. اوكي دونك قلنا سو كو جو بوسيد. وعندنا في الباسيف اللي هو نيجاتيف. ما هو نيجاتيف يعني تو سامبلومون كيكونوا مصادر ديال التمويل كيف ما كتشوفوا لي ريسورس او بيان يعني هنا الموارد او بيان يعني الاصل ديال الفلوس منين جاو. دو فيان لارجون، دو فيان لارجون. هنا سو كو جو بوسيد، هنا دو فيان لارجون، وكنقولوا هنا او فا لارجون يعني منين جاو وفين غاديين. دونك هذا هو يعني البرينسيپ ديال لو بيلون. سي تري سامبل، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. جينا حسبنا من طبيعه الحال لو توتال اللي عندنا دائما في لو بيلون تيكون توتال ديال لاكتيف خصو يكون ايكال توتال باسيف. وجينا في هذه الحاله بانه عندنا واحد الفورنيسور، واحد السيد كيتسالنا 60,000 درهم. إلا درنا الطريقه ديال الباتريمون كناخذوا لونسومبل دي بيان دي كريونس كنقصوا منه لي ديت وكيتعطينا لو كابيتال او بيان لو باتريمون. في هذه الحاله لو باتريمون سميناه لو كابيتال بيرسونيل يعني 500,000. وهنا لو كابيتال بيرسونيل الا داروا السيد واحد، حنا الا كاين دو بيرسون الفوق كيتسمى لو كابيتال سوسيال. هذه من جهه. دابا لو بيلون ديالنا ما غاديش نخدموا بسامبليفي، لان حنا خصنا نطبقوا المعيار ديال المحاسبه. من طبيعه الحال خصنا نمشيو لو بيلون نورماليزي. هذا هو لو بيلون نورماليزي. كيف ما كتشوفوا خدينا نفس لوكا اللي عندنا وحنا دابا غادي نطبقوا عليه يعني لو بيلون نورماليزي. بطبيعه الحال كيف ما قلنا عندنا في لاكتيف والباسيف. لاكتيف هاد المره خص يكون ماشي بحال سامبليفي، خاص يكون يعني يحترم يعني البلان كونطابل جينيرال. اش كاين في البلان كونطابل؟ في لاكتيف immobilisé. اش في immobilisation en non valeur. يعني هاد من هنا حتى عفوا اكتيف immobilisé حتى الاموبيليزاسيون حتى يعني هاد لاكتيف immobilisé كله اللي كاين هنا المده ديالو دائما كتكون اكثر من عام. هذه كتكون اكثر من عام، لان الا استعملت هاد الاكتيف ديالي، هاد الاستعمالات اللي عندي غادي يبقاو عندي اكثر من عام للفوق، لانني انا عندي نيه انني باش نخدم. اوكي عندي نيه باش نخدم. دونك هنا الموبيليزاسيون اون نون فالور هما بعض المصاريف اللي كتخلص الشركه مثلا في التاسيس ديالها او لا في زياده راس المال ولا في الاشهار الى دارت الاشهار في الاول. دونك هادو كيتسموا اللي زي موبيليزاسيون اون نون فالور، يعني الا بغينا نبيعوهم ما عندهمش يعني اون فالور في المارشي. عندنا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل اشنو هما لي زيموبيليزاسيون اللي ما عندهمش لو كور، ما عندهمش واحد شي حاجه يعني واحد شي حاجه اللي هي كونكريت الجسم. دونك هنا انكور ما عندهمش الجسم، بحال مثلا فون دو كوميرس ما عندوش جسم، لي فري دو ريشيرش اي ديفلوبمون ما كنلمسوهمش. دونك هادو كلهم تندخل بروفي مارك، لا هادو ما كنلمسوهمش تندخلوهم هنا. وكيف ما كتشوفوا عليه نورماليزي. عندنا لي موبيليزاسيون كوربوريل، دونك شي حاجه اللي هي كور عندها الجسم. الوغ اش عندنا؟ كانوا عندنا هاد المعلومات مخلطين، ولكن حنا حطيناهم بالترتيب ديال البلان كونطابل جينيرال. دونك حطينا تيغان هو الاول بالثمن ديالو، وحطينا الباتيمون بالثمن ديالها، وحطينا الماتيريال دو ترونسبور. ما سميناهاش فواتور، دونك سميناه ماتيريال دو ترونسبور لان هي اللي عندنا في البلان كونطابل. اما فواتور ما كايناش في البلان كونطابل.
دونك هذه بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي. هذا الاكتيف هذا اللي هو اكثر من عام خاص يمول لنا من طبيعه الحال واحد الباسيف، يعني المصادر التمويل اللي هي اكثر من عام، كنسميوه فينونسمون بيرمانون. اش فيها؟ فيها لي كابيتو بروبر، فيها كابيتال سوسيال او بيرسونيل. كيفما كتشوفوا احنا دابا غاديين كنورماليزيو، دونك عندنا كابيتال سوسيال او بيرسونيل 500,000 درهم، يعني هذا كيكون اكثر من عام. نفس في لاكتيف ايموبيليزي حتى هو عنده المده ديالو اكثر من عام. كنجيو دابا لاكتيف سيركولون اور تريزوري، يعني كل ما يخص يعني بالفلوس ما دخلش هنا، داخله غير اللي هي ستوك كريونس. الحاله اللي عندنا هنا ستوك ديالاش؟ ديال المارشانديز، لان كاين بزاف ستوك مارشانديز دي ماتيغ بروميير، برودوي اونكور، برودوي فيني باغ اكزومبل، وحطينا الثمن ديالو. عندنا لي كريونس باغ اكزومبل، عندنا كريونس، عندنا لي كليون كنتسالوهم، دونك هنا كليون اي كونت راتاشي درنا ليه لو مونطون ديالو. جينا دابا للتريزوري مي عفوا قبل ما نمشيو للتريزوري عندنا المقابل ديال لاكتيف سيركولون، عندنا الباسيف سيركولون. يعني ملي حنا كنبيعو تنشريو، راه تنشريو عند الفورنيسور مثلا، هذا سي اون ديت، دين، يعني دين كيتسالنا. تنشريو سلعه تنبيعوها، دونك هذا الا ما عندناش فلوس خاص هذا يمول لينا، يعني هاد لاكتيف سيركولون. وهذا دائما تيكون هو اقل من عام. اكتيف سيركولون باسيف سيركولون تيكون هما اقل من عام، لان هما داخلين حتى هما في ليكسبلواتاسيون. دونك غادي نشوفوا السميه اللي غادي نسميوه من بعد. عندنا تريزوري اكتيف اللي فيها لا بنك كيس. دونك لا بنك هي الاولى لان عندها الكونت 5141 ولا كيس 5161، يعني كتشوفوا الترتيب. دونك 20 40. دونك كيف ما كتشوفوا ملي كنجمعوا هذا لو توتال ديال لاكتيف خص يعطينا لو توتال دو باسيف. الوغ ملي كنحيدوا لي ديت، يعني نمشيو الطريقه ديال الباتريمون، لونسومبل دي بيان اي كريونس كنحيدوا منها لي ديت كتعطينا لو كابيتال. هو دونك لو بيلون نورماليزي حطيناه بالطريقه ديال لو بلان كونطابل جينيرال لي زونتربريز. الوغ دابا غادي نجيو للكلاس هنا فينونسمون بيرمانون كلاس 1، وهنا اكتيف ايموبيليزي كلاس 2، اكتيف سيركولون كلاس 3، اكتيف باسيف سيركولون كلاس 4. كنزلو كاين عندنا هنا ما درناهاش لان ما عندناش في ليكزيرسيس تريزوري باسيف، كنجيو ديريكتومون تريزوري باسيف. الى انتبهتوا معايا كنمشي من هنا لهنا، عفوا من هنا لهنا، بحال غادي ندير 5 1 2، كنزل هنا 3 هنا 4، كنزل هنا ما كايناش تريزوري باسيف وهنا، دونك بحال اللي كنطراسي 5 في لو بيلون ديالي 5 هيا فوالا 5. دونك يعني باش نعرف فين كاين 1 و2 و3 و4 و5. الوغ نجيو هنا فينونسمون بيرمانون، قلنا هذا كيتسمى لو سيكل دانفيست عفوا دو فينونسمون، هو واحد لو سيكل باش اللي مخصوص غير نفينونسيو فينونسمون. سي ان سيكل دو فينونسمون، يعني فيه كريديات، فيه بزاف ديال هنا بالنسبه للتمويل. هنا سي ان سيكل دانفيستيسمون، هنا الاستثمار، سيكل باش نستثمر فاش في الارض، في الباتيمون، في الترونسبور، في اي حاجه اللي عندها اكثر من عام. هنا اكتيف سيركولون و باسيف سيركولون عندهم اقل من عام، بجوجهم كيدخل في السيكل ديكسبلواتاسيون، في لو سيكل ديكسبلواتاسيون. تريزوري اكتيف و تريزوري باسيف هادو اصلا كندخلوهم يعني في التريزور، يعني في الحويجات اللي هما يعني تري كورت. الا محتاج الفلوس ديك الساعات كنمشي للبنكه، ديالي. الا ما عنديش فلوس هنا كنمشي للتريزوري باسيف
في هذه الجهه ديال الباسيف كنمشي للبنكه كتعطيني كريدي مثلا كريدي فاسيليتي دو كيس ما كريدي سكونت كاين بزاف ديال هنا كتعطيك موان كندير لو مونطون ديال لا بنك هنا. واحد القضيه اغوتونيغ لا كيس ما عمرو تيكون ناقص دائما تيكون هو بوزيتيف. لا بنك وي لا بنك ممكن كتكون ماشي ممكن كتكون ناقص كتكون في الباسيف. الوغ كنتمنى انه لو بيلون نورماليزي شرحت لكم وان شاء الله من بعد نشوفوا شي حاجه اخرى والى اللقاء.